هاي سوينا مطر غير اللي بالغرفة ونقلنا عليه المطر الداخلي، لسه ما سكرناه ان شاء الله. هسه انا الصديق فادي منخلص المطر منسكره، بعدين ايش بدنا نفتح عليهم المطر الداخلي، يصيروا محشورات داخل مطر خارجي. طبعا قاعدين نجهز بمطر جديد، هذا مطر للكنار بإذن الله. كل الدور اللي عندي بدي أحط فيه 8 طواير و4 فول بإذن الله. طبعا لسه بدي شوية شغل، نعتمد على نظام المطاير أفضل من القفاص. زي ما انتم شايفين برضو ايش عملنا مطر برا، ايوه للجنة، بس لسه ما فلتنا فيه لأنه لسه مش جاهز كليا. لسه طبعا بده تشييك وتسكير.